السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد على شكل الأزرار أو على شكل الزرار اللي بنركبه في الملابس. الموديل فكرة جديدة وجميلة وسهلة وبسيطة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير. أتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم وينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنشتغل النهارده مع بعض ان شاء الله بلونين. هشتغل بالاوف وايت، ده لون القاعده للمفرش، وممكن تستخدمي الابيض او اي لون تاني. وهستخدم اللون الاحمر للون الزرار. وبنستخدم مجموعه كبيره من الالوان وبنبتدي نبدل في الوان الازرار. ممكن الاخضر الاحمر الاصفر، كل الالوان المتاحه عندك، وتقدري تستخدمي بقايا الخيوط لتكوين الجزء الداخلي من المربع، والجزء الخارجي بس هو اللي هتوحدي اللون فيه. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. في البدايه بسم الله الرحمن الرحيم، اما ابتدي اكون دائره سحريه او ببتدي اكون دائره مكونه من 4 سلاسل وبقفلهم بمنزلقه. بالنسبة للدائرة اللي بتتكون بسلاسل وبنقفلها بمنزلقة، كتير من البنات أو كل البنات يعرفوها، لكن الدائرة السحرية هي اللي دايما يجيلي عليها شكاوى إن هم ما بيعرفوش يكونوها ازاي. عشان كده بحب أشرحها كتير معاكم بحيث إن يكون التكرار بدك مفيد بالنسبة لكم. عندي هنا 2 من الأصابع أو صباع واحد مفيش مشكلة، بسيب مسافة من الخيط 10 سنتي، واجيب الخيط الف على ايدي بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام. هجيب الخيط عكس بعضه مش جنب بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي للخلف او للامام تاني. كده عندي حلقتين، هنزل بالابره تحت الحلقه الاولى وبكون فوق التانية اسحبها من تحت الاولى. هبتدي الف ايدي واخرج الخيط من على ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط البدايه دوت انا مش هستخدمه، مش همسكه دلوقتي، لكن بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائره السحريه في النهايه. اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. انا لو اشتغلت كده هتفك معايا ومش هيكون تمام. طيب اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط واخرج منها بسلسله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلسله دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول خلاص هي عملته شكرا ليها. الدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، ولو بشتغل بغرزه الحشو بتكون هي ارتفاع غرزه الحشو. طيب هنشتغل بغرزه العمود بلفه ويكون ارتفاعه 3 سلاسل. اذا هكمل على السلسله دي كمان 2، 1 2، وبعتبرهم عمود بلفه من الاعمده اللي هبتدي اشتغل بيها داخل الدائره. طيب هشتغل داخل الدائره 12 عمود بلفه، اشتغلنا منهم كده واحد يعني باقي لي 11 هشتغلهم بقى داخل الدائره السحريه. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين. هدخل داخل الدائره اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. كده كونت 1 2 3، وببتدي اكون 12 غرزة عمود بلفة لغاية ما بوصل للنهاية. هكمل وارجع. كده العمود رقم 12. نبتدي نعدهم. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تيجي السطر اللي جاي بعمل تزايد على الأعمدة. أنا كان معايا 12 عمود، عايزاهم يكونوا الضعف يعني 24 عمود. خلاص أنا خلصت بكده السطر الأول. ببتدي بقى طرف خيط البداية أشده كويس جدا، بيقفل لي منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين. هبتدي هنا عندي 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، ببتدي ادخل فيها وهاخد كمان معايا طرف خيط البداية بحيث ان انا اخفيه معايا، واسحب الخيط من تحت الحلقتين دول ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بشتغل فوق كل عمود بيقابلني مرتين، يعني كل عمود بشتغل فيه 2 عمود بلفة. ارتفع 1 2 3 واعتبر نفسي اشتغلت اول عمود من العمودين اللي بشتغلهم على اول فراغ من تحت. هرجع في نفس الفراغ هو اللي قفلت فيه، بشتغل كمان عمود بلفة. العمود اللي بعده 2 عمود بلفة. كده 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، وهكذا كل عمود بيقابلني بشتغل فوقيه 2 عمود بلفة. الف الخيط بدخل تحت حرف الفي، الفراغ الصغير اللي بيكون فوق الغرزة نفسها بيكون عندي على الابرة بضلعين الامامي والخلفي، ومعايا كمان خيط البداية ابتدي اخفيه معايا. كده 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، وببتدي اشتغل على كل فراغ يقابلني لغايه ما اخلص الراوند كله. كل عمود بشتغل عليه 2 عمود لغايه ما اخلص السطر كله ب 24 غرزه عمود بلفه، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهايه السطر كده خلاص خلصنا ال 24 غرزه عمود. اروح لتالت سلسله ارتفاع وابتدي بردك ادخل
هقفل فيها بغرزة منزلقة. لسه طبعا معايا خيط البداية، بفضل اشتغل عليه لغاية ما يختفي معايا خالص. السطر ده هيكون مختلف عن السطر اللي فات. السطر ده هنشتغل بغرزة البف. هرتفع بس سلسلة واحدة بس واشد الخيط لفوق بالشكل دوت، وفي نفس الفراغ اللي انا ارتفعت منه هشتغل غرزة بف. هلف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، ارجع الف الخيط وادخل واسحب الخيط واخرج. عفوا لازم ندخل في الفراغ كويس. الف الخيط ادخل في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط وادخل، اسحب الخيط واخرج زي ما احنا شايفين كده. معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات على الابرة. هلف الخيط واخرج منهم كلهم وهقفلهم بحلقة من فوق. هروح للفراغ اللي بعده رقم 2 اهو. 1 2 3 4. معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات على الإبرة. بلف الخيط واخرج منهم كلهم وبقفلهم بحلقة من فوق، وبكرر على كل غرزة عمود بلفة من تحت بتقابلني بشتغل غرزة باف زي ما احنا شايفين. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بدخل فراغي، ده الفراغ المفروض اشتغل فيه رقم 3. اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق كده كده مرة. تاني مرة بلف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج واسحب الخيط لفوق. تالت مرة الف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج بالشكل ده. معايا 1 2 3 4 5 6 7. لسه فاضل لنا مرة بلف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج. معايا 9 حلقات. الف الخيط واخرج من كل الحلقات زي ما احنا شايفين واقفلها من فوق بسلسلة زي ما احنا شايفين. اكمل السطر كله ب24 غرزة بف وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين 24 غرزة بف كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. ال 24 غرزة بف هتبصوا تلاقوا كل غرزة بف فوقيها حلقة، في فوقيها 2 حرف في. حرف في الخاص بالغرزة نفسها، وحرف في الخاص بالسلسلة اللي انا كنت باخدها بعد اللي كنت بقفل بيها الغرزة. هيصبح معانا العدد 48 فراغ. هقفل فوق اول غرزة، فوق غرزة البف الاولى نفسها بغرزة منزلقة، وابتدي ارتفع سلسلة وفوق كل فراغ بشتغل غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. الفراغ اللي بعده اللي كنا بناخده وبنقفل بيه الغرزة نفسها حشو، فوق الباف نفسها حشو، فوق اللي هي السلسلة اللي كنت بقفل بيها حشو، وهكذا بشتغل السطر ده كله بغرز الحشو. وكمان السطر اللي بعده يعني بقفل في اول غرزة عندي هنا بغرزة منزلقة، وارجع ارتفع سلسلة واشتغل من اول غرزة فوق كل غرزة غرزة حشو، بكون سطرين من غرز الحشو. هكمل السطر دوت وارجع لكم نشوف هنبتدي السطر الجديد مع بعض ازاي. كده خلاص اشتغلت 48 غرزة حشو. بروح لأول غرزة اشتغلتها بدخل في فوق تحت حرف الفي بقفل بغرزة منزلقة. تاني بكرر ارتفاع سلسلة وفي نفس الفراغ اشتغل حشو، وبكرر فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها لغاية ما بخلص الراوند كله. هكمل الراوند كله وارجع لكم نبتدي نغير اللون ونشتغل باللون القاعدة المفرش ونشوف هنكمل مربعنا النهاردة ازاي مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين ده الشكل المطلوب. انا طبعا السطرين اللي في الاخر دول اشتغلتهم بدون تزايد لاني محتاجة ان هم يكونوا شكلهم بارز كده لفوق شوية زي ما احنا شايفين. طيب في المرحلة دي هبتدي بقى خلاص فوق اول غرزة هقفل بغرزة منزلقة واسيب مسافة من الخيط وابتدي اقص الخيط اللون الاحمر شكرا، واسحب الخيط وبعد كده هبتدي ادخله تحت الغرز نخفيه معانا، او بابرة التنظيف بسيب 10 سنتي من الخيط قبل ما اقصه، وبعد كده بابرة التنظيف بلضمه وادخله تحت الغرز عندي. بفضل مرة باخده من هنا ومرة باخده من هنا لغاية ما بخفيه خالص. طيب كده شكرا، مش هنطول على بعض بالشكل ده. طيب قبل ما ابتدي اضيف بقى اللون التاني الجديد اللي هو لون القاعدة، معايا لون ابيض هنا هجيبه، هدخل من عند السطر الاول بالشكل ده زي ما احنا شايفين، باجي هنا بشكل حرف الاكس، هعمل شكل حرف الاكس بس يا بنات.
وارجع. ممكن تكرري على الخيط مرتين، يعني ترجعي تاني في نفس المكان وارجع اقفل الجهة التانية بالشكل ده اهو، بحيث ان احنا ندي شكل زرار زي ما احنا شايفين بس. وفي الخلف بقى ببتدي بعد كده اقفلها واثبتها اكتر من مرة. طيب المرحلة اللي جاية هبتدي بقى اشتغل القاعدة او اكون المربع. هسيب مسافة من الخيط، نسيبها حوالي 10 سنتي بحيث ان احنا ننضفها في النهاية بإبرة التنظيف. ابتدي اقفلها بالشكل ده عقدة بداية. هبتدي اشتغل على السطر اللي كان فيه غرز الباف، هشتغل حشو خلفية على السطر اللي كان فيه غرز الباف يا بنات. انا طبعا عشان اشتغل حشو خلفية او بنصف عمود خلفية زي ما انتوا حابين، ايا كانت الغرزة بنشتغل السطر ده ايه على الغرز الباف خلفية. طيب غرزة الحشو بيكون عندي على الابرة حلقة، هيجي من عند اي غرزة باف بدخل في الفراغ اللي قبلها وانزل الغرزة نفسها لتحت واخرج من الفراغ اللي بعدها بالشكل ده، ومن الخلف بسحب الخيط واخرج وبعمل غرزة حشو. تمام. تاني بعد كده هدخل في الغرزة اللي بعدها في الفراغ اللي قبل الغرزة، ادفع الغرزة تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها واسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وبفضل اكرر غرزة حشو خلفية على كل الغرز الموجودة عندي ال24. انا حاليا ماليش علاقة خلاص بقى بالسطرين اللي احنا اشتغلناهم بغرز الحشو دي هتبقى حاجة كده بارزة، يعني بتدينا شكل 3D بارز شوية. بشتغل بقى غرز حشو خلفية على كل غرزة بف تقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بكمل السطر كله بنفس الطريقة غرز حشو خلفية او بتشتغل غرزة نصف عمود خلفية زي ما انت حابة. هكمل وارجع لكم. وممكن كمان يا بنات نشتغلها غرزة عمود بلفة خلفية، ايا كان بقى الغرزة اللي تحبوها اشتغلوا بيها السطر ده. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. هبتدي اعمل تزايد على الغرز اللي انا اشتغلت عليها دي، هرتفع سلسلة وفوق كل غرزة هدخل هاخد معايا خيط البداية حتى كمان واشغل 2 غرزة حشو، 1 2 وارجع الفراغ اللي بعده. بنزل بقى من تحت حرف الفي، انا بشتغل بقى على الغرز اللي عندي باللون الاوف وايت يا بنات من الخلف كده. 1 2 حشو وارجع كل غرزة بدخل فيها واعمل 1 2 حشو. كان عندي 24 غرزة في النهاية، طبعا لما نخليهم مرتين هيكون عندي 48 غرزة حشو. هكمل السطر كله وارجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين خلاص الشكل من الخلف بالشكل ده ومن الامام بيكون الشكل ده. بقفل في اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة وابتدي ارتفع في نفس المكان اللي انا واقفة فيه وابتدي اكون زاوية، او ببتدي ارتفع عمود بلفة عادي 1 2 3 سلسلة، وهشتغل كمان بعد منه في الفراغ اللي بعده عمود بلفة كمان وابتدي اكون الزاوية. العمود بلفة دوت بيكون قبل منه كمان في 6 لاني بشتغل 8 عمود وبعد كده بشتغل بالطريقة اللي احنا هنشوفها دلوقتي. الفراغ اللي جاي هيكون عمود ب2 لفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط 1 2 بقوا 3 حلقات، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 4 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، الف الخيط واخرج منهم. الفراغ اللي جاي هو اللي بكون فيه بدايه الزاويه. الفراغ اللي جاي هشتغل فيه 2 عمود ب2 لفه، يبقى كده لفتين وبدخل الفراغ اللي جاي اشتغل العمود الاول وارجع لفتين وكمان في نفس الفراغ اشتغل كمان عمود ب2 لفه، ارجع اخد سلسلتين 1 2، هلف الخيط على الابره مرتين واروح للفراغ اللي بعده اشتغل 2 عمود ب2 لفه كده 1 2. الفراغ اللي جاي عمود ب2 لفه 1 بالشكل ده عشان نبتدي بس نكون الزاويه. هرجع اشتغل 8 عمود بلفه واحده كده 1 2 3 4 5 6
7 8. نرجع نشتغل عمود باتنين لفة واحد في الفراغ اللي جاي، 2 عمود باتنين لفة واحد، 2 سلسلتين، 1 2، وارجع الفراغ اللي بعده 2 عمود باتنين لفة واحد، 2. بالنسبة للسطرين اللي احنا شغلناهم باللون الاحمر في الاخر، لو عايزين تخلوهم سطر واحد مفيش اي مشكلة. زي ما احنا شايفين خلاص ابتدى الشغل باين معايا كده، الزرار واضح ان هو بارز شكل 3D، وابتدى يتكون في الخلف زي ما احنا شايفين المربع بتاعنا. انا مش محتاجة اللون الاحمر عشان ما اعملكوش ايه دوشة بالشكل ده. طيب احنا كده خلاص خلصنا الزاوية رقم 2. العمود اللي جاي عمود باتنين لفة واحد، بعد كده هشتغل 8 عمود بلفة فوق 8 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8. نرجع تاني عمود بلفة باتنين لفة واحد في الفراغ اللي جاي، والفراغ اللي جاي 2 عمود بلفتين في نفس الفراغ، 1 2 سلسلتين، 1 2 2 عمود بلفتين في الفراغ اللي بعده، 1 2 عمود بلفتين، 1 في الفراغ اللي جاي، وارجع اشتغل 8 عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في النهاية طبعا احنا هنا اشتغلنا في البداية 2 عمود بلفة، اتبقى معايا من ال8 6 عمود هشتغلهم في نهاية السطر. هكمل السطر وارجع لكم نشوف الوحدة بتاعتنا شكلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني، وبكده خلاص المربع بتاعنا اكتمل وبقى شكله مميز جدا وجميل، حاجة كده 3D زي ما احنا شايفين بارزة. فكرة الأزرار أو الشكل أو الموديل معانا النهاردة سهل جدا وبسيط وجديد جدا في نفس الوقت، فكرة مميزة وجميلة نقدر نعمل منها بطانية بيبي من بقايا الخيوط. الألوان طبعا اللي في الداخل هتستخدمي كل الألوان المتاحة عندك، مش شرط انك تتقيدي بلون واحد أو لونين أو أكتر، لا اعملي كل الألوان المتاحة عندك، كل زرار لون. ممكن تعملي مفرش للسرير، تعملي خدادية من 6 مربعات تشبكيهم في بعض، شال مستطيل، نعمل شنطة، نعمل كوفية عرضها هيكون مربع واحد او مربعين جنب بعض وتمشي الطول بنفس الطريقة، تشبكي مربعات بقى بالطول 2 2 2 وهكذا. لو حاسة ان المربعين هيكونوا كتار وعايزة مربع واحد بس وعايزاها يعني تكون اعرض شوية، بعد ما بتشبكي المربعات كلها بالطول كمربع واحد، بعد كده بتشتغلي على الغرز اللي هي بطول الكوفية كلها من هنا ومن هنا بالعمود بلفة او بالحشو او باي غرزة انت عايزاها، سطرين 3 من الناحية دي وسطرين 3 من الناحية دي على طول الكوفية كلها، هتكون في منتهى الجمال والروعة. السطر الجاي هو هيكون السطر الاخير. طريقة التشبيك هتكون باستخدام غرزة الحشو، وانا شرحت طريقة التشبيك بغرزة الحشو في اكتر من فيديو، يعني اللي حب يراجع على طريقة التشبيك اتمنى ان هي تنول اعجابكم وتكون سهلة. في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي كله بيكون غرز حشو، برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، فوق كل فراغ بدخل اشغل غرزة حشو واحدة، وده مجرد بس سطر ايه يكون يساعدني على التشبيك في السطور اللي جاي. السطر اللي جاي اللي هو طبعا سطر التشبيك ما بين المربعات، فوق كل غرزة بتقابلني ايا كان ارتفاعها بشتغل غرزة حشو، باجي عند الزاوية بشتغل حشو، سلسلتين حشو، وارجع امشي على كل الغرز اللي تقابلني بغرزة الحشو زي ما احنا شايفين. السطر ده مع التشبيك طبعا في المرحلة اللي هي بتكون فيها مرحلة التشبيك مش هيكون باين معاكم قوي على فكرة، انا بس مجرد ان احنا عملناه ان هو ايه يخلي حجم المربع معانا شكله احلى، ولما نيجي نشبك ما نكونش لينا علاقة اساسا بالسطر اللي احنا كونا فيه المربع. كل الغرز اللي بتقابلني غرزة حشو واحدة، ما عدا بس مكان السلسلتين اللي هما في الزاوية زي ما احنا شايفين بشتغل حشو
سلسلتين حشو في نفس الفراغ. وزي ما احنا شايفين ان السطر دوت بيكون مكمل بس بيدينا شكل مظبوط اكتر للمربع. بكمل المربع كله بنفس الطريقة لغاية ما بوصل للنهاية. بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة انا عملتها من غرز الحشو. دي كانت فكرة الفيديو بتاع النهاردة. هي فكرة سهلة وبسيطة ومش هتاخد منك وقت طويل، بالعكس انت بتقدري تكوني المربعات في وقت بسيط وسريع. اتمنى ان فكرة الفيديو تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.